عادات بسيطة لدرجة أنك بتفكر إنها ما بتستاهل تنعمل، بس تأثيرها كتير عميق على حياتك. 1، لا تلمس تليفونك أول ما تفيق. ما تفكر بالشغل بعد ما يخلص وقت الشغل. تسكر الكتاب أول ما تلاقي فكرة تستاهل إنك تفكر فيها. خصص 10 دقائق باليوم لتعمل ولا شي. تطلع تمشي شوي بعد كل وجبة. تاكل بدون شاشة قدامك. تقول ما بعرف بدل ما تعمل حالك بتعرف. تسأل حالك إذا هاي أصلا مشكلة قبل ما تحاول تحلها. تسمح لنفسك، تسمح لحالك تكون سيء بشيء معين بدل ما تتوقع أنك تكون كامل بكل شيء. تحاول تفهم شيء أنت مختلف معه بدل ما تدور على عيوبه. وأخيرا يكون خيارك الافتراضي هو لا، لحتى تقرر الالتزام بشكل جدي. بس تقرر الالتزام بشكل جدي ساعتها حول خيارك ل نعم. يلا.